علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم فتاب عليكم وعفى عنكم أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم
فتاب عليكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم مالك يا شيخ عباد؟ ما يديك الصحة الآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم وكلوا واشربوا